تمام. ها يلا فوز كبير قوي بروسيا سيج هويته النادي الاهلي والاهلي يعني اتحاد ان زو هاوزه وسان سي داتسو Ja, fantastisches Spiel der Mannschaft. Unglaublich, jeder für den anderen gefightet. Wir sind ruhig geblieben am Ball, haben hervorragend nach vorne gespielt und dann auch noch die Tore erzielt. Und es war wirklich ein sehr starkes Spiel vom Anpfiff bis zum Abpfiff. عملنا ماتش كبير جدا، عملنا ماتش عظيم جدا، ماتش رائع، اللعيبه كانت على الموعد، كله ادى كل اللي عليه وزياده، كل اللعيبه كانت مع بعض ودي كانت روح الفريق، كانت واضحه جدا في الفريق، بنلعب لقدام كويس جدا في اللحظات المناسبه، عملنا ماتش كبير جدا، استحقينا فوز كبير، كان ماتش مش سهل لكن الحمد لله ان احنا حققنا الفوز الكبير ده. ازاي حضرتوا للمباراه معنويا؟ Wie haben Sie dann sich für das Spiel vorbereitet? Ja, die drei, vier Tage, die wir zur Verfügung hatten, ثلاث أربع أيام اللي كانت متاحين من ساعة ما جينا السعودية. أهلتنا إن إحنا نيجي بدري فنقدر نحضر كويس، نقدر نحضر أربع أيام بنحضر المباراة. لما يبقى عندك بس ماتشين أو يومين بس بين كل ماتش بتبقى صعب جدا التحضير والشدة عالية. تبقى مش قادر تتمرن بشكل كويس لكن احنا قدرنا اربع ايام نقدر نتحضر كويس للمباراه نقدر ان احنا ندخل المباراه كويس وعملنا تكتيك قعدنا نتمرن على التكتيك بتاع المباراه ثلاث ايام كاملين واللعيبه كانت سمعت كويس جدا ونفذت كل كلمه انا قلتها. هل توقعت الظهور بشكل مميز كان في مباراه النهارده؟ Haben Sie das erwartet, dann heute so diese Leistung zu zeigen oder so auszusehen? Ja, ich habe es erwartet, aber man weiß natürlich nie vorgängig, ob das dann auch umgesetzt werden kann. Aber sie haben es wirklich eins zu eins umgesetzt. طبعا كنت متوقع ده، لكن ظروف المباراة عمرها ما تقدرش تعرف قبلها هيحصل ولا لا، أو اللعيبة هتنفذ أنت بتقول ولا لا ب 100%، لكن اللعيبة بصراحة نفذت كل اللي أنا عايزه 100% وأدائهم كان رائع زي ما أنا توقعت. والحمد لله ان احنا عملنا الفوز الكبير ده. من الحاجات المهمه جدا الاصرار، الاصرار ان انا عايز العب كوره، عايز اظهر بشخصيتي. وان احنا ما نبقاش بس عارفين ان احنا عارفين ده، احنا عايزين نعمله، عايزين عندنا جرأه. واحنا النهارده بنلعب بره ارضنا لكن بنلعب باداء قوي جدا بشخصيه البطل. ونفذنا كل اللي احنا عايزينه الحمد لله. ديفنس من الاهلي. Auf dem Platz, dann haben wirklich wie eine Glory gemacht oder sahen ja, die fast fantastisch aus. Auch sehr wichtig, dass كانوا مهمين لينا جدا النهارده. من أول لحظة وإحنا من قبل ما أول ما دخلنا الملعب حاسين بوجودهم، بنلعب بره أرضنا كان حاسين إن إحنا بنلعب في مصر. وأنا بشكرهم جدا إن عدد كبير جاب الشكل ده وإن هم دعمونا طول الوقت بالشكل ده. وبينوا قد إيه حبهم للنادي وإن هم موجود بيساندوا الفريق. والحمد لله إن الفريق قدر إن هو يدي لهم حاجة في المقابل إن هو يفرحهم ويروحهم فرحانين بعد تعبهم معانا ده. بخلاف التأهل لنصف النهائي شايف ان ده هيبقى مؤثر ازاي في الماتش اللي جاي؟ Jetzt qualifiziert dann zur Halbfinale, dann wie sehen Sie diesen Sieg, dann wie wird uns dann psychisch unterstützen dann beim nächsten Spiel? So ein Sieg. Ja, auf jeden Fall. Also wenn man natürlich gewinnt und gegen eine starke Mannschaft und بالتأكيد لما بتكسب قدام فرقة كبيرة كده وبنتيجة كبيرة كده ده بيديك ثقة كبيرة. Ist aber auch so, dass die Spiele viel gelaufen sind. النهارده طبعا اللعيبه جري كتير جدا وتعب كتير جدا فلازم نعمل استشفاء كويس قوي عشان نقدر نطلع بسرعه في يومين خصوصا ان المنافس بتاعك ما عملش ولا ماتش قبليك يعني جاي فريش عنك فده هيبقى اهم حاجه ان انا ازاي اقدر ان انا ارجع اللعيبه بدنيا ان انا كمان يومين تقدر تلعب ماتش بالشده العاليه زي ده. Vielen Dank.